تيقول لهم يا غتصيفطوا لي فلوس غادي نحط فيديوهات ديالكم. كونوا تحشموا. قال لك ولد صغير هو يحط تصاور الفيديوهات ديال الدراري الصغار. دخلوا ال profil ديالو، كيحط الدراري في طنجه وفي المغرب. تيما اختي غير البارح ماشي هو واحد الدري مسكين زابل في المغرب. لاح البنت، لاح بنت. لاح البنت، يلا لاح البنت وتيشوه فيها. خليكم معايا. ولا قوة إلا بالله. حول، يلا يلا عمو، يلا يومين باش تحركنا في الطريق الصحيح، هاد تخرج لك حاجة من الجنب مباشره. صاحبي ما دير خير ما يطرابك. ايوا باش تعرفوا دير الخير. هو المثل قدامكم. السيد جابو بحال الخو الصغير باش يقرد له عقلو ويدخل يهديه الله، زاد خرج له من الجنب. ها هو معينو لخدمته، معينو معنا مسكين في البرنامج. الناس معينو كيتسناو. السيد نهار كامل هو وفي خدام. الاخر ينوض يقول لك راه نوفل استغلي ودار ليا، فاستغليت كان موسخ. انايا انا بغيت غير فلوس. العقابي Se forma. تمام، vou para. تمام، باليورو ماما vou para. Problema caso. راه غير على هذيك باش جابوه سلكو من الحبس. راه شحال تسوى الملايين، فهمتي؟ راه السيد كانوا غيشدوه. خويا دخل وخرج، السيد ما تيشبعش. ورا العالم كله فيه الدوده، هو راه الدودة اللي فيه باش تعطي في شي واحد. مسكين. كبسوا الاخوان باش الله يخليكم بعض الكلمات باش وبقاو معنا الخوت باقي غادي. جينا شحال. المهم عاد كيف كتجر، غصبروا معنا وفالوا معنا ونكملوا على الاستشارات ديالنا الناس شاء باش الله. يستافدوا من هما كاع الكومونتيرات نوفل كيقولوا لك ما دير خير ما تراباس. شتي؟ انا ما نديرش، انا ما نكونش ولد الحرام ونحط لكم الادوات ديال ما تسمعوش تقول فيه. ما كتشوفوش داير لمو مسكينه. صورها ولاحها، يا لطيف. صوره ولا وشوف تتقول لي حيد يا تصاور من الانستغرام والتيك توك، ما بغاش. مو صورها وحطها في الانستغرام، ايش هو لا هذا؟ حول ولا قوة الا بالله. يعني الانسان يلا بغى كنبغيو نوصلوا لشي نتائج معاه وطا يخرجوا لك من الجنوب هاد. ما قدرش يطلع في الشيطان. وراه الطبقة ال 11 خافي باقي ما خافي ياكل التصرفيق. وهادشي اللي صيفط مسكين داير باين لي ضارب حتى هو شوية ديال الهضرة. سير اسمع اسمع سوس، اقسم بالله ضربت عيط، الله يرضي لي صحتنا. هذا بنادم اللي يا جماعة فات مع ماشي المطلع. شوف عاود راجل كبير والله، الله يستر صح. امين امين امين. كما بعدا انتم حاضرين وشاهدين وشايفين كلشي بعينيكم باش حتى شي واحد ما يهضر عليا. لا، غنفك الجره، عاد تفك الجرة ان شاء الله بسرعه، نرجعوا للطريق ديالنا. ان شاء الله. غير كبسوا اخوتي الله يخليكم باش ما يجيناش حاضر. الناس كتقول احسن انك live، يا احسن انك live باش يبان داك الشيء واضح. كلشي على الشاشه، كلشي على الشاشة الله يخليكم. باش ما يطلعش شي واحد غدا بشي story علينا ولا شي فيديو يقول لك تكرفت عليه وتعدى على السيد، كلشي واضح. وصل عندك صوفيا؟ ها وصل حبي، هو كنتسنى غير تمام. تكبيس اخوتي، كبسوا. تمام. كبسوا. باشكا سنين ما تمام. La génération ديال اليوم الله يهديهم والله. واش غدير مع دابا هذا؟ هو كاين فرق ديال génération. ما دارش حتى 18، غيدير 18 راه مصيبه. هذا 17 عام واش نخرج فيه؟ يعني نوفل 42 سنة واخو، يعني كاين فرق حتى في التفكير كاع، فرق حتى في طريقه التفكير، ما عندك ما تعاون اخي. واذا ما واسي هذا. لا، واذا ما كانش ولدك ما تعاونش يا اخي، والعائلة ديالك ما تثقش فيهم، كان بنك ولا شي حاجه. وهذا قالت لك قبح الله الفقر، وقت ديري الكارثة تقول قبح الله الفقر. ديري كارثة وقول لك قبح الله الفقر. معذب امه، معذب عباد الله، معذب الناس اللي واقفين مع هذا السيد هذا، مالو الشيطان. معذب الوجاد المغاربة حتى هو. الصورة ديال المغاربه، اش هذا الشيء؟ يجمع راسو. خويا ولد القحبه، هو ملي كنت كنهضر معاه في الصباح مسجلني، فهمتي؟ هاي. وانا لا بغيت دابا صيفطو، ولكن ما بغيتش نصيفطو، راه هادشي فيه كيعاقب عليه القانون. ولكن اش نسجل؟ سجل انا باغي فلوسي، ديت لك ال passeport باغي فلوسي، جبتي لي فلوسي دور تقول. ها اش غادي ندير انا بواحد عاطي زكو ما كينشفش اصاحبي، مدخل لي رجاله للدار. اه مشكلة صافي. مع يعني ما ندخلش انا رجاله للدار اخويا. الزايدة كتجيبها في الراس. واه راه دابا انا كنت كنهضر معاه في الصباح، قلت لي جيب لي فلوسي نعطيك ال passeport، باش سجلني وعطى الفيديو. علاش ما تصيفطي داكشي هاد لوطيل شديتيه انت للدار ديالك؟ والمشكلة هو ما عارفيش انا في تركيا نقدر نصيفط مو فين يتربى. صيفطوا لوطيل اش بغيتي انت ديه انت الدار ديالك. لاش غادي ندير به؟ قوت عليا اختي، انا ما ويلي ندخلش انا لداري. برا باقي قاصر، راه غادي باقي. لا ماشي مشكل، ما عندي انا ما نكس لي لا تليفون ولا اغراض، passeport خدا وعطاني فلوسي، الله يعاون، ما تدور بيا ما ندور بيه. لا لا صافي خويا، انا غنبلوكي دابا وغنحيدو من كل شيء. ومو انا نوريكم شنو تقول عليه مور هذاك الشيء، الخيال العلمي في ال live مع ابو الباريزي وطبقه. ضاحكين اخوتي ناشطين. لا لا. حتى جاتنا هاد لا لا داخل. لا. غير طلعت انا بدا. دينا. ما عندي زهر. ديروا البخور. لا لا اختي، في الظهر ديالي. لا. ماشي. كي هبطت لالا، كي هبطت لالا. هذا المشكل. كي هبطت لالا، الحاجة هبطت ودينا طلعت. وحاجه بغات تنعس، قالت لك ماشي نعس. ديروا المشاركة اخوتي في الاخر، ومرحبا بكم باش نبداو الحصة ديالنا ان شاء الله. بالله مسالة نوفل كنا في مع من كنا؟ واقسم مع بالله خويا. معايا انا خويا. واقسم بالله خويا الباريزي راه ما يمكنش. دير قهوة نوفل، شوف دير قهوه، تكا وارتاح مع راسك، قهوة قاد الدماغ ديالك. راه ما يمكنش اخويا، انا عندي المحادثات وعندي ال audio سمعتوه بانه السيد كيقول لي قطع ليا، غادي يجي نعطيك فلوسك، لانه انا ما تنعرفوش. انا عييت ما نصح فيه في الخاص ملي كنت كنهضر معاه، وملي كان في السعودية قالت لي واحد البنت واش عندنا نوفل راه قول لي مالي غنمشي عنده يدير لي محتوى يوميا يطلع بيا، وانا انت جيتي طلعت بيك، هضرت عليك وجبدتك. تماما لا. شفناك لاهي بخدمتك نوفل، هو راه ولكن قسما بالله، قسما بالله ويمشي يجبدني ولا شي حاجة حتى نقلب عليه فين ما كان، حتى نعاود ليه التربية. اصحاب لكم انا هي امو ولا انا هي صاحبته ولا صاحبه. كوك كوك كوك. كتكون هاني مع راسك كتجيب الصدار. ايوا اختي ديك العاطي، والمشكلة خرجت عليك كفارة ب 2000 درهم. دراهم. لا. حيت حلفت. واه. حيت حلفت مشيت عطيت 2000 درهم قسمتها على 10، عطيتها للعوالده. oui الله يتقبل. يلا واش خرجت عليك كفارة حيت حلفت بحال هذا، تحلف واخا كنتي موت قدامك خصك تبقى حالف، شوف سبحان الله. هادشي اللي كان. ولكن انا وفال ما تبقاش دير الخير، ما دير خير ما يبقاش. واختي راه شوفي، ما تبقايش تقولي ما تبقاش دير الخير، راه انت كمغربيه الا كنت عايشه في المهجر ويجيك ولد البلاد كيتقفقف غادي تنسي كلشي وغادي ديري فيه الخير، داكشي من عند الله. ما كتقدرش تبحث شي واحد ولد البلاد ولا بنت البلاد. راه كانت عنده مذكره تبحث تما فين كان، وتاخر الطيارة واخر دقيقة قطع له نوفل وجابو، غير هذه شحال تسوى. ماشي درت الخير، الناس غالطين، الناس غالطين، الناس غالطين. انا ماشي قلت ليه اجي اخويا غنقطع لك ب 9000 درهم باش انت غادي تجي من قطر لهنا وانت غير جاي باش دير الشوعه، انا قلت ليه غادي نقطع لك وتجي تخلصني، وكاين المحادثة وكاين الاوديوات، قطعت ليه وجا وخلصني صافي. oui. قلتي لي غنجي نعطيك الفلوس، جيت عطيني الفلوس. ياك نتوما شفتوا 3 مليون اللي حول لامو، انت 2 مليون جايبها في يدي، ما عرفتش فين دارها. السيد كيصيفطوا ليه الحواله، الفلوس كي ما كيدخلهمش للدار. ايوا خويا علاش؟ واش طلع وصل؟ علاش انا باقي ما وصلش هذا من 11 طبقه ولا؟ انا عطيتو فلوس، عطيتو passeport. صافي مشى. جا. دابا صوب قهوة نوفل، صوب قهوه. هي قالت لي شفت هذا في لوبيرا، والبنات كيدخلوا عليه تيقولوا لي هو في الديسكو راه كيشرب الشراب، كيدير المخدرات. هما البنات يقولوا لك في التعاليق اللي كاينين في تركيا. صافي. يلا، ومعيط لي مع 4 ديال، كيقول لي راه ما بغاوش يخلوني ندخل الديسكو، مع 2 الليل ما خلونيش ندخل الديسكو، دخلني عاد باش عيطت لهذوك، قلت لهم عافاكم على حسابي غير يدخلوه حيت هو صغير. شتي المسؤوليه. عطاني فلوس أختي، ها هو. مشى في حاله، واش مشى في حاله سلك؟ صافي مشى بحالو، هز حوايجو مشى بحالو، مشى عند السوري اللي كيضرب الايس، غيبقى معاه. عندكم واحد شهرين 3 شهور غتشوفوه داير ها. حط لك شي كاس القهوة واجي في حالك. صوب نكملوا قهوه. بعد ما قاد دماغ وارتاح وبرافو. صافي. انا كيديرها ليا قلبي، ملي كنشوف شي واحد عنده شي مشكل كنبغي ندخل، ولكن انا اللي كندير راسي في المدخله باش كنقبل الدجاج. وهذا شنو كيوقع للانسان شي اللي كيكون عنده مستشار قلبه هادشي. ابيض؟ هذا شنو كيوقع له الانسان كيكون عنده قلبه مزيان. لازمك شي مستشار في هاد الامور هادي. وتسمع الهضرة وتسمع بانك نعستي معاه وضربتي دري صغير ودرتي مع دري صغير. وانا والله يا خوتي واقسم بالله ما تندير داكشي ديال الليوه. واه. ما خلاو ما قالوا، الحمد لله. ونتحداكم ويلا نجيبوا الطبيب ويقول لكمش اخر مره، راه اخر مرة هو شهر 1 انا 2025 دخلت عليا بالخير. الحمد لله. راه ما يمكنش ليا انا نرجع داكشي ديال الليوات وداكشي ديال التقحبين، واخا ما عرفت شنو يطرا. صافي، عفا الله عفا الله، واللي بغى يقول يقول. الحمد لله على كل حال. المشكل كان غادي مزيان، خدام على راسك، حتى كيجي واحد الموسم وتبدا تمشي في ال zéro. رجع بلاصتك، رجع بلاصتك اخي نوفل. غنكملوا مع الاخت اياد. انا غننزل الخوت، خليهم mute، اللي قادر يدير الكاميرا يديرها. صافي، المشكل تفك الحمد لله، القهوة تحطات. غادي نكملوا في الاستشارات ديالنا مع البرنامج الاخ ديال ديالنا نوفل. السلام عليكم. ديروا mute، اللي قادر يدير الكاميرا يديرها، والسلام خوتي. عليكم. البرنامج هو معلومات كما كتشوفوا. اللي بغى المعلومات ديال زراعة الشعر، اسنان، بزاف ديال التجميل، معنا responsable صوفيا كلينيك على المباشر يدير لكم consultation فابور، يعني consultation gratuite، يقول لكم الاثمنه. عندهم واحد العرض، واحد التخفيض اللي ما كاينش.